شو هذا؟ شو خفت ابو الشهد؟ شو؟ ضربين رصاص خفت منهم؟ انا بخاف من رصاص؟ بك شيء، انا بتروق رصاص حبيبي، انا بتروق. انت بتتروق رصاص يا جبان؟ انا ايه بتروق رصاص حبيبي. مين هو اكبر راس هون؟ شو هيدا؟ مين هو اكبر راس فيكم؟ لا مين هو اكبر راس فيكم ولا؟ طولوا بالكم. ام جبل وين؟ عادل عادل العب معي. لا يلا لا يلا. ام جبل وين؟ ام جبل هون يا صخر. مش اكبر راس انت، اكبر ولك ام جبل. ام جبل هون. ولك ايه؟ ثاني وين؟ اي ثاني؟ تعال تعال. هاتوا يا ابن عمي هاتوا. جايبه جايبه يا ابن عمي، جايبه جايبه، بس طويل كثير. طولوا بالكم يا شباب، والله طولوا بالكم، ما بدنا. ركيع. مبسوط؟ مبسوط؟ والله بخاف من الرصاص. مين هو اكبر راسه؟ مين هو اكبر راسه؟ ام جبل احكي لي كلمة. ام جبل كيف بتنزل على MTV بدون مرافقة؟